هذا الزبيب اللي قدامكم يمر بسبع مراحل حتى يصير هذا العصير. تعال اشرح لكم مرحلة مرحلة شلون يصير. هسه المرحلة الاولى نغربل الزبيب دير لنا على مود تطلع الشوائب اللي موجودة بيه، تشوف قدامك حتى يطلع نظيف. وبعد ما غربلناه غسلناه وشريناه على الشمس. هسه ناخذه لمرحلة الثرم. هسه هنا سوينا اخذنا الزبيب من الغسل وثرمناه وصار بهذا الشكل قدامكم. هسه ننتقل لمرحلة العصر والتقطير. المرحلة اللي قبل الاخيرة مرحلة التقطير، تخلي الزبيب منه المعصور ينزل لك منه عصير جاهز، بس شنو هو؟ حار. وهنا صار عندنا الزبيب بارد مجرش جاهز للبيع. تعالوا هسه نذوق الطعم مالته. المرحلة الاخيرة نشرب زبيب ونصلي على النبي الحبيب. هذا قدامكم سعره 1000 دينار بس من ابو سعد. لو بس اعرف الربط بين هاي الكيكه والزبيب انا.